سلبي. طيب لما اللعيبه فروقاتها قريبه من بعض، ليه الاهلي فارق عن كل الانديه؟ قلنا برضو 50 مره الاستقرار الاداري. ما هو مش انت اللي بتقول اللعيبه فروقاتها قريبه من بعض؟ مش كلهم لعيبه. ليه بقى الاهلي اللي فارق عن كل الانديه؟ هو الاهلي السنه دي ما كانش متعثر؟ لو هسألك سؤال، مين ده اللي متعثر؟ هسألك سؤال. انا السلوك اللي عنده دخلت كلها على بعضها، مخه بقى في قفاه وجزمته بقت في دماغه. الاهلي متعثر في بس في اول سنه نادي الزمالك لو كان كسب الماتشات المؤجله. لو انا بقول لك لو يا سلام، الزمالك فرق كبير. السنه اللي فاتت برضه واخد بال حضرتك، ما الاهلي ما قدرش يحصل بيراميدز غير بالمشكله اللي حصلت دي. مشكله ايه؟ خد الدوري. ماشي خد الدوري. ليه هو الاهلي اللي خلى بيراميدز يتغلب من البنك الاهلي؟ ايوه ماشي. هو الاهلي اللي خلى بيراميدز يتغلب من فاركو؟ ما عشان يا ابن اللعيبه يا فاجر. مش ده بيراميدز لو كان كسب ماتش من الماتشين اخر دوري. تعالى بقى يبقى اخر دوري ما هو عشان بيراميدز مصر بطوله افريقيا. اخر دوري واخده الزمالك في حسين لبيب ورئيس لجنه. الاهلي ركز في بطوله افريقيا سنه كام؟ من 3 سنين 4 سنين. على ابو زرافه عسل اللي جابت ابو سلالم ابوك. ضغط ماتشاته. معلش يا ابو بقى، كان الاهلي متاجل له 10 ماتشات. لو كان كسبهم كان الفرق 20. طيب ما قدرش يكسب الماتشات بالثلاث اللي عملها بيراميدز برضه. ايوه. وانت ماشي كده في الحاره تتسخط كلب. لا كلبك وانت عشان كل كلاب الحاره يجروا وراك.